السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع إيمان عبد الله واختبار ذكاء أوجد الأعداد الصحيحة، والمطلوب هنا إيجاد أعداد صحيحة. لحل هذا اللغز معنا عدد، هنا مربع فاضي في مربع فاضي، يعني عدد في عدد بيعطي 15. لو مشينا بالاتجاه هنا الأفقي، مشينا بالاتجاه الرأسي، هنا هتلاقي عدد زائد عدد يساوي هنا 3. طيب وعلى الجانب الآخر عدد زائد عدد هيساوي كام؟ يساوي 12. وفي نفس الوقت الاتجاه هنا الأفقي، هنا هتلاقي عدد ناقص عدد يساوي 5. المطلوب طبعا إيجاد جميع الأعداد الموجودة هنا في المربعات الخالية لتحقيق هذه المعادلات طبعا، والأعداد المطلوبة تكون أعداد صحيحة. يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. والباحث على أسئلة اختبارات الذكاء يجدها في قوائم تشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الذكاء. نبدأ الفكرة والطريقة. طبعا دي هتحل بالمعادلات. المربع الأول هنا هنكتب A وهنا B وهنا C وهنا D، فيصبح لدينا المعادلة الأولى AB بتساوي 15، والمعادلة الثانية A زائد C بتساوي 3، والمعادلة الثالثة عندي A زائد D بتساوي 12، B زائد D بتساوي هنا 12، والمعادلة الرابعة والأخيرة C ناقص D بتساوي 5. هنا بنركز مع المعادلتين اللي في الأسفل، اللي هي B زائد D بتساوي 12 و C ناقص D بتساوي 5، وبالتالي هنقوم بعملية جمع للمعادلتين. فتلاحظ هنا ان الدي مع سالب دي هنا بالسلامة الاتنين دول، فأصبح معاك البي زائد السي هتساوي 17. 12 و5 17، وبالتالي هتضاف إلى المعادلات الأربعة تبقى دي المعادلة الخامسة. وهتلاحظ هنا ان انت معاك هنا في سي في المعادلة التانية، وفي عندك هنا في سي، فبالتالي هتقوم بعملية طرح للمعادلة التانية. هنا ادي المعادلة التانية وهنا المعادلة الخامسة موجودة هنا، ونعمل طرح. وطبعا الإشارة بتكون هنا في البداية، هنا دي بين أقواس، فتبقى دي سالب هنا بي، وهنا تبقى سالب السي عشان السي تروح مع السي. فهيكون معانا بعد حذف السي والسي هنا هيكون معايا A ناقص البي بتساوي سالب 14، لأن هنا بنطرح طلع المعادلة دي موجودة معانا. ومنها ممكن نقول إن ال A بتساوي B ناقص 14. واحنا عندنا من المعادلة الأولى إن ال A B بتساوي 15، فبالتالي هنعوض عن قيمة ال A اللي موجودة معايا هنا، نعوض عندها في المعادلة الأولى اللي موجودة معايا. فبالتالي هتكون بدل قيمة ال A هنا هتكتب B ناقص ال 14 مضروبة في ال B بتساوي ال 15، وبالتالي ال B في ال B بتربيع ناقص هنا 14 B بتساوي 15. هنبتدي ندخل 15 في الداخل تدخل بإشارة مختلفة، يبقى أصبح معايا المعادلة التالية B تربيع ناقص 14 B ناقص 15 بتساوي 0. وبالتالي أصبح معانا البحث عن عددين حاصل ضربهم بيكون معايا 15، وهنا الفرق بينهم بيكون سالب 14. فبالتالي هيكون معانا 3 في 5 معروف 15، لو جينا إن احنا نجمعهم هيكون معانا 3 هنا أو نطرح الفرق بينهم هيكون سالب 2، لكن هنا المفروض هنا سالب كام؟ 14. وعندنا كمان ال 15 عبارة عن 15 في 1 بيعطي 15، وبالتالي يكون 1 ناقص 15 بيساوي سالب 14 اللي هي موجودة معانا. وبالتالي هتكون التحليل للمعادلة هنا البي ناقص 15 مضروبة في بي زائد الواحد. ومن هنا من الجزء الأول ده هنا يبقى البي هنا هتساوي 15، وهنا البي هتساوي سالب 1. ولو رحنا نعوض في المعادلة الأولى هنا
هتجد هنا البي لما تعوض عنها مرة بال15 يبقى إذا الA هتساوي 1، لأن 1 في 15 هيعطي 15، ولما تعوض عنها قيمة البي بسالب 1 يبقى إذا الA هتساوي سالب 15. ولو جينا إن احنا ننظر للمعادلة التانية عشان طبعا نوجد قيمة السي ونعوض عن قيمة الA هنا بواحد، يبقى إذا السي هتكون باتنين. ولو جينا نعوض عن الA بسالب 15 يبقى إذا السي هتطلع معاك 18. ولو جينا إن احنا ننظر للمعادلة رقم 4 عشان طبعا نوجد قيمة الدي هنعوض عن السي باتنين، يبقى هنا السي لو حطينا هنا 2 هتكون معاك الدي قيمتها بسالب 3. ولو حطينا السي قيمتها ب18 هتكون الدي قيمتها ب13. فبالتالي تصبح معاك الأعداد الصحيحة المطلوبة لحل المعادلة الA بواحد أو ممكن تبقى بسالب 15، والB ب15 أو ممكن تكون بسالب 1، والC 2 أو ممكن تكون 18، والD سالب 3 أو 13. طب تعالى نتحقق من الجزء الأول اللي هو الأعداد الصحيحة الموجبة. هنا ال A هنضعها بواحد، وال B هنضعها ب15، والسي هنا باتنين، والدي هنا بسالب 3، ونبتدي ان احنا نشوف طبعا دي هنا الوحيدة اللي ايه بسالب، الاعداد دي صحيحة موجبة والدي هنا سالبة. هنا مطلوب اعداد صحيحة عموما لو موجب او سالب. هنا وتعالى نشوف مع بعض الواحد واتنين 3 حققت هنا الجزء ده، حقق الجزئية. طب واحد في 15 15 زائد سالب 3 يعني 12. طب نشوف هنا 2 سالب 3 يعني دي بتبقى موجب، 2 و3 تبقى 5، يبقى إذا الأعداد دي جميعها حققت. طب تعالى نشوف الأعداد التانية هتحقق أم لا. هنا معاك ال A هتضعها بسالب 15، وال B بسالب 1، وال C 18، وال D 13. ونشوف سالب 15 موجب 18 يطلع الناتج 3 حققت. سالب 1 موجب 13 يبقى 12 حققت. سالب 15 في سالب 1 يطلع الموجب 15 فعلا. 18 ناقص 13 15، يبقى إذا دي حققت. يبقى بالتالي هيكون معانا بالنظر إلى ما سبق هنجد إن ال A هتجد إن هي بسالب 15 أو ممكن تكون بواحد، يعني في المربع ده نضع سالب 15 يحقق هنا وهنا يحقق، وهنا سالب 1 أو ممكن يبقى 15. يعني معاك حلين، حل ده الأول صحيح وهنا 18 وهنا 2 بالفعل، ودي 13 وهنا وحققناهم وشوفنا مع بعض فكرة الحل اللي اتحلت بالمعادلات. طبعا أتمنى أن انتم تكونوا سعدتوا بهذا الفيديو. شكرا لكم والقاكم على خير في دروس أخرى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.